السلام عليكم. الميساجات غندوزوهم خوتنا الحريفين، حيت الحرفة ديال البني بصفة عامة، نجار ولا plombier ولا électricien ولا كيف ما كنتي، ديك la valeur ديالها طايحة طايحة وطايحه من بكري، شحال هادي من بكري وهي طايحة. غنحاولوا نبارطاجيو معكم واحد المجموعة ديال النصائح، وانتوما غتكومونطيو لينا بطبيعة الحال، غتخليو لينا التجارب ديالكم. انا مقاول كنبني وكنصلح الديور مزيان، قدر انت اخويا المعلم في جميع المجالات. كاين واحد الحاجة سميتها واحد السيد ما جاش اليوم اولا ما جاش 15 يوم، كنمشي شي poste كيقول لك راه maladie، كيتقبل اي واحد maladie برحاب الصدر. المعلم الا قدر الله ما جاش الغديه في الصباح، مباشرة خصك تعرف واحد القضية، ان مول الدار كينوي باش يمشي يجيب واحد اخر، والحاجة باش كتكثر كترخاص. مادام في دماغو بنادم عنده واحد النوع ديال الناس انه ما جانيش واحد السيد الغد الليل علم الله واش كسيده ولا je sais pas ولا ما كيجاوبش في التليفون، غنمشي نجيب واحد اخر، بمعنى راه رخيصة القضية. اذا هذا ال message حاولوا تزيروا عليه شوية الاخوان، ما عمر شي واحد يدخل على خدمة ديال شي واحد، فهمت؟ واخا يتقطع الرزق في هاد الدنيا هادي. الشريف نعم سير فاري مشاكلك معاه. كاين واحد النوع عاوتاني واحد اخر كتلاقى معاه في فيسبوك في شي جروبات بحال ديك بغيت نصلح داري اللي مقبلين اصلاح، كيقول لك واحد سولته قلت ليه اش من عبارة سيدي كتسول عليه في الزليج باش كتسول على الثمن ديال la main d'œuvre ديالك، سول على الثمن ديال la main d'œuvre، سولتو اش من عبارة زعما واش 60 متر وعشرين ولا متر وعشرين ولا جوج وربعين ولا جوج وربعين ولا 60 على 60، واش compacto واش ارض ولا حيط forme. بمعنى هنا الناس كيهضر معاك واحد السيد بنو ادم كيسولك على اش من النوع ديال الخدمة اللي بغيتي انت تخدم في دارك، بحال وقفتي حدا شي pâtisserie، فهمتي؟ هاد الخدمة راه ملوله صراحة، فهمتي؟ بلا نكذبوا على بعضيها. وقفتي حدا pâtisserie قلتي ليه بشحال الثمن، يقول لك واش شناك fourré كذا، فهمتي؟ pâtisserie تقدر دير معاه واحد تقول ليه لا خويا ال fourré هذا اللي عامر بالشوكولا ولا اللي عامر بال vanille، عرفتي باش جاوبني؟ قال لي جعرت هو طريقة الشلاهبية في commentaire، قال لي جعرت ويا الشلاهبية كدا يا الشفارة يا كدا. تخيل معايا دابا هذا مقبل على الإصلاح وكيعاير في الحريفية كاملين من الطرف للطرف، ومعظم الناس كيعايروا في الحريفية، فهمتي؟ بغيت تعرف دابا انت شي client مثلا كتقول عند راسك انت عنده عزيز، سول راسك ما تجاوبوش، اما تجاوبوش، فهمتي؟ تيستي راسك انه غيعطيك مثلا خدمة باينة، كوزينه، حمام، دار، ارض، تيراس، المهم باين. غيقول لك زيدني واحد الجريدة هنا ولا زيدني واحد اللعيبة وقول لي لا، فهمتي؟ غيقول لك اسيدي غنخلصك مثلا، هذا راه 1% اللي كيقول لك غنخلصك، اما راه اغلب الناس كيقول لك زيدني هذيك. وحيت الحريفيه ديالنا تبارك الله عليهم، الله يعطيهم الصحة، وهاد النقطة هادي راه هاد النقطة راه ايجابية في الحريفيه وما كايناش كاع في الشركات، كلهم ما فيهمش. قدر يزيدك حتى يومين الخدمة، فهمتي؟ بالنسبة ليه كيقول مع راسو راه حنا déjà جينا وجبنا الدوزان وهادي وهادي. راه خاصك تعرف واحد القضية خويا العزيز، ان حاجة الفابور راه ما عمرها ما كطيب، عمرها ما كتحلى، عمرها ما كتزيان، فهمتي؟ وحاجه الفابور اسمع مزيان، وحاجه الفابور غتخاصمك مع مول الخدمة واخا يكون عاطيك meuble، فهمتي؟ انا واحد طلبني قال لي هرس لي بلاكار، خدام اللي في دارو قال لي هرس لي بلاكار، قلت ليه ماشي مشكل راه غتخلصو، قال لي ويلي هو بلاكار والدري ديالك. هزيت خدام كنخلصو ب 120 درهم 130 درهم، قلت ليه هرس هاد البلاكار صافي اي 120 درهم. باش نهرس داك البلاكار عيطت على داك وجوج حيوطه ديال الصالون دوك المرفايات، عيطت على العطاشه داهم 200 درهم. شحال هذيك؟ 6600، 6600 ولا 6400. بقى داك الفرق اللي بين قال لي الله يرحم لك الولي، قال لي واش هادو ما غاشفينهمش؟ عرفتي تخيل معايا ولا كيهضر معايا على اساس ديالي داك ال chantier. عيطت على المعلم قلت ليه فيني هادو؟ معلم كيتخلص ب 4000 ريال، حنا 10000 ريال. دابا دوك الدراري واش انا ما غنخلصهمش؟ غنخلصهم 10000 ريال. دابا هذاك الحيط باش هرسنا بلاكار، الحيط على اليمين والحيط على اليسار مفاوتين في ال niveau، حيت كل وحده مضروبين لها المرطوب بزاف، فهمتي؟ حريفيه غيعرفهم مفاوتين في ال niveau، واحد داخل واحد خارج. اذا المرطوب بحال جا incliné، جا عندي قال لي واش هادي خدمة ما خدمة؟ قلت ليه شنو المشكل؟ قال لي راه مفاوتين. قلت الدري عرفتي اش غدير؟ حاول تبيكي في ديك الجهه اللي هي مشارجيه، تبيكي شويه، والجهة اللي خاوية حاول تشارجي. المعلم الثاني 200 درهم، فهمتي؟ هي شحال؟ هي 700 درهم. تخيل معايا 700 درهم في نهاية المطاف. سولت واحد السؤال، قلت ليه الشريف، قلت لي اول نهار قلت لك على العظومه كنتخاصموا وعلى chantier كبير، فهمتي؟ اي واحد فينا يقدر يشد chantier فيه 20 meuble ما يتخاصمش مع مواليه، حيت الحريفيه المغاربة capables، رجال كيخدموا بالليل ويخدموا بالنهار ويزيدوا العطاش ويزيدوا يدوروا مع الدراري، فهمتي؟ وكيديروا جميع الحلول. الدراري ديالنا الحريفيه المغاربة انا كنعرفهم، كيدخل كيضرب لك، انا منهم كنت واحد الوقت كنضرب جوج بارتمات ثلاثه، ما كايناش réforme غادي ولا، فهمتي؟ خدام كيقول مالك، كتقول ليه شوف نزيدك نص نهار، كدوب ليه النهار، ما كاينش المشكل. الحريفيه ديالنا capables. قلت ليه دابا هادشي هذا واش انت خلصتيه؟ قال لي اه. قلت ليه دابا انت ما بقيتيش غير كتحاسب معايا، وليتي كتعايرني عليه. قلت له جبد الماكينة ديال الحساب وحسب. قلت لي دوك الدراري 700 درهم وهادشي راه باقي ما مزيانش، وحنا هو الدري خدام فيه 200 درهم خرا هي 900 درهم. قلت لي فين هو اللي مخدمهم؟ matériel باش خدامين والوقت اللي شاد ليا. قال لا الشريف سبحان الله، الشركات كيقول لي نزيدو هنا، اش كيقول لي؟ كيقول لي الشريف نكملو ال devis، تخلصنا في داك الشيء، نجيبو سلعه جديدة، نعطيوك devis جديد ونخدمو معاه في ديك البلاصة، صافي. اذا ديك حاجة الفابور انت مطالب بالجودة، ومادام مطالب بالجودة انت غتخدم مع client 3 ايام فابور ولا يومين فابور. غيقول لي الناس دابا مثلا ولا راه ما يمكنش اخويا منصيب وداك الشيء. انا كنعاود نقولها لك ان والله حتى دوز ليك، حيت انت client، انت واحد السيد اللي اش كيقولوا ليه، اللي مضياف واهل الكرم، انت غير المعيور تابعك حيت انت مزيان، انت حيت معيور تابعك انت مزيان، كتبغي دير قيمة راسك صحة قدام داك السيد كتقول ندوز معاه. الشي شحال الرخامه يقول قطع ليا plaque. شنو الفرق بينك نتايا وبين موالين الرخام؟ موالين الرخام ال plaque كيقطعوها ب 300 درهم، علاش انت كتقطعها فابور؟ قلت لي الا قلتي ليه 100 درهم كيسخف. موالين الرخام كيقطعوها ب 300 درهم. اذا العالم داير قيمة لراسو، العالم عنده قيمة في les services بعدا في الخدمات. كتجي حتى للحريفي وكتمشي عند client السلام عليكم السلام، كيقول لك وراه قالوا لي النص ديال الثمن. باش كتجي تشوف شكون هذا اللي قال لي نص الثمن، خالتو ساكنة في براكه في دوار، فهمتي؟ قالت لي لا راه غيكون الثمن غير ب50 درهم ولا ب100 درهم. تخيل معايا خالتو كتفهم لك في domaine ك. هذاك اللي قال لي كتكتو الشلابيه، قلت لي نتحداك انايا، فهمتي؟ قلت لي نتحداك انك ما تجيبش سيدك، فهمتي؟ سيدنا وسيدك رسول، قلت لي سيدك وتقول لي الله يرحم لك الوالدين وانا مزاوق فيك الا ما زلج ليا داري وسير زلجها. قلت لي نتحداك ما تجيبش رخيمي ولا زليجي. امتى غنديروا واحد client مغضوب عليهم؟ نعطيكم مثال، دابا كاين شي حريفيه معروفين في les réseaux sociaux كيتقال عليهم شي حوايج لا يمكن، شفاره نصابه كذا، شفاره نصابه. وانا عينت واحد الحالة من دوك الحالات اللي هاد السيد هذا كيقولوا عليه شفار ونصاب، مشيت لقيت السيدة انه جر ليها الفورمة ياك، ودريسه ليها الحيوطه ودوز ليها القبص وعطاتو 2 مليون avance وتخاصمت معاه وقال لي نكمل لك خدمة ياك، وقال لها ورجع ليها مليون، وقالت لي لا سيدي ما ترجعش ليا مليون، ورجع ليها مليون وقالت لي سيدي غتزيدني مليون اخر اللي عطيتك باش مشيت عندها انا. قلت لها السيمون الرملة اللي مدروم ديم كاينه هنا في فورما. قلت لها شنو؟ قلت لها جيت انا غنخلصها، انت جيتي من الحي الصناعي فين خدامه غتخلصيها. قالت لك لا والله ما نتعاتق معاه تيرجع لي 2 مليون ديال. بمعنى la valeur امتى غنديرو client مغضوب عليهم، غنبارطاجيو مثلا groupe ديالنا بيناتنا الاخوان وغنحطو واحد X في ال premier étage ما يخدم ليه حتى واحد، واخا يعرف، شوف واخا يعرف يدير 1000 درهم زليجه، فهمتي، واخا يدير 50,000 للبوله، داك الروبيني بحال ما هكاك واخا يبقى مطلوق تيمشي عند ليديك يصايبو ليه. هادشي ناهيك حنا دابا كندويو على مشاكل من بعد ال service، هادشي راه ناهيك على المشاكل اللي قبل من ال service، فهمتي، مشاكل اللي قبل من ال service. اما هما هاد المشاكل، اما هما تخيل معايا déplaça عنده واحد من كازا حتى لحد السوالم ياك، ونهار الحد ويطفى عليك التليفون. تخيل معايا دابا انت غادي عند واحد السيد واحد الخدمة ياك، وانت معروف باهل المصداقية واهل الحرفة ومعروف مزيان في الخدمة ديالك وداكشي كيعرفوك بزاف الناس، مئات الالاف كيعرفوك، وواحد داير مع 3 الاشخاص في نفس اللحظة، فهمتي، 3 الاشخاص. دابا باش كنبغيو نمشيو عند 3 الطبه شنو كيخاصنا نديرو؟ كيخاصنا نمشي عند الطبيب الاول ونسمعوا ليه ويسمع لينا ياك، ونداولوا مع بعضياتنا. شنو كنديرو في الاخر؟ كنخلصوا ال consultation شحال؟ 400 درهم، 8000 ريال، مدقدق فيهم داير 4000. شوف اخويا 10 الحريفيه ديك معاهم دقه واحدة، ولكن دوز عليهم 8000 8000 8000 8000. هذاك 8000 اللي خلصت انا بزاف المرات في clinique، حنا كنمشيو عنده، يعني انت المريض كتمشي عنده. اما حنا قضية عندنا مقلوبة، كيبقى هو في دارو حنا كنمشيو عنده. دابا ال clinique مثلا في الرباط ولا clinique مثلا في كازا هنا ولا في معاريف ولا في الولفه، وانت في برنوسي ولا في الولفه، غضرب 30 كيلومتر باش عنده 30 30 60 وتخلصو ب 8000. تخيل معايا كان ال clinique هو يجي عندك اولا الطبيب هو يجي عندك، المصلحة هي تجي عندك، غتخلصو 8000 ديال الولفه وغتخلصو aller-retour. حنا ما كيخلصونا لا aller لا retour ياك لا consultation، ومازال كيخلي لك شي كلمة واقفة هنا. وكون انت خويا الحريفي انك انت باقا ناقصك الحرفة، انت بالعكس pro في ال domaine ديالك، يعني حريفيه المغاربة احرار من بين احسن الحريفيه في العالم كله. تعيط ليه نهار الحد ما يقولش لك الشريف الحد، تعيط ليه هو ولادو في السبيطار ياك ولا مرتو في السبيطار وكيقول لك شوف خويا انا نديها المدام السبيطار وغنجي عندك نضرب عندك الكرفي. يعني المحنة والطيبه ديالو على ال client كتكون اغلى بعض المرات، فهمتي، واسبق بعض المرات من ولادو ومن عائلته. ما يقدرش يطفي التليفون حيت ما عندناش واحد القضية واحد المصلحة كنمشيو ليها ونديرو واحد ال maladie ونريحو واحد 15 يوم. الناس كدير maladie 15 يوم 20 يوم باش ترتاح وخالصه، حنا ما يقدرش حتى تنوي عليها، والا غيجيوك الالاف ديال الشتائم. والغريب هو انه الا بديتي في الخدمة وصلتي 90% وكنتي شديتي ديال avance ديال 20%، ممكن اخويا ديك 60% اللي بقات ولا 70% اللي بقات والله لا شتيها. حنا الوحيدين اللي كنتواجهوا مع ناس الباطل. تخيل معايا باش كتبدا تحاسب مع الناس، اسيدي انا ما غنكملش لك الخدمة ديالك حيت انت اسيدي شنو داكشي وشنو داكشي وتماطلتي عليا في الخلاص وداكشي معايا وما جيتيش وسمعتيني كما فلان فلانيه وفلان فلانيه وفلان فلانيه. فين هي اهانه موظف ولا موظف انسان كيزاول العمل ديالو؟ شنو الحرفي زعما كيبني لنا الدار ويزلج ويتخشى في القوادس والبولات والبني ويضرب المرطوب والسيمه طيح على راسو؟ شنو ماشي انسان هذاك، ما كيزاولش المهام ديالو. ها انت دابا الا قلتي هاد الناس غتحبس معاهم حيت كدا كيوليو عندك الالاف ديال الشتائم كيجيوك وانت قدامك خالو عمك شوف اي واحد فينا بلا ما نكذبو يمشي عند اطيب الناس، فهمتي، خدام معاهم مزيان ويحاول يجبد معاهم الصداع، وتشوف الشيبانيه في عمرها 90 عام كتقول لك يا الشفاره يا الشلابيه. باش من حق انك كتقول الشفار شلابي؟ الواحد مثلا كيضرب ال curfew وضرب تماره، باش من حق؟ هادي راه خصها 5 سنين ديال الحبس، خصها تكون جنحه هادي، فهمتي؟ خصها تكون جنحه. شفار، واحد بناي ضرب مسكين صباطو مثقوب، واحد كيقول ليه شفار. شفار ضرب 120 الف على لبسه، ضرب 100 الف مكانه، ضرب السبرديله ديال 70 الف، وما تقدرش تقول ليه شفار. كتوقف معاه كتبدا تلقي ليه الف عذر، كتقول له اخويا وانت زوين واسمح ليا وانا راه كنسكن هنا والله يرحم الوالدين والله يحفظك. ما تقدرش تقولها ليه، ما تقدرش تقولها ليه حيت شفار. واللي ماشي شفار تقدر تقول ليه شفار. اذا الاخوان خاص اعاده النظر في واحد المجموعة ديال النقاط اللي كيدوزوا لينا وما كنردوش ليهم البال. ال déplacement ات راه كتخلي المصالح ديالك. حنا باش كتكيتي ال poste ديالك سمعنا شنو كيقولوا عليك الناس. اذا باش كنكيتي ال poste ديالي باش نشوف خدمة من وراها، كنخلي الاشغال ديالي، الالتزامات ديالي، كنخلي الناس، كندير مازوت، كنخسر نهار، كنخصص لك نهار، كنلغي التزامات اخرين وكنجي عندك. يعني غنجي عندك على اساس من حقك تطلب ال qualité ومن حقك تطلب حتى اش كيقولوا ليه، حتى انك تفهم بزاف الحاجات في ال domaine، من حقك. ولكن باش كيعطيك ال client هذاك الحريفي كيعطيك كل شيء اللي هو من بين احسن الناس كاينين هنا كيدوروا في البلاد السعيدة اللي هما الحريفيه، ما تبخلش عليه، خلصوا في déplacement ديالو. طلب ال déplacement ديالك، طلب اخويا اش كيقولوا ليه الخلاص على المعلومات ديالك. les architectes، غنقول لك واحد الحاجه، كيشدوا ال plan 3 المليون باش يقول لي ساري انا عنده déjà عنده ال plan، كيدير modification وعطاه ورقه، كيدير suivi جوج مرات في الشهر ولا ثلاث مرات ولا كل dalle ولا je sais pas، 3 المليون. حريفي كيفصل معاك الدار وكيدقدقها وكيخدم معاك décorateur، كيخدم معاك بزاف الحاجات فابور. نعطيكم واحد اللعيبة واعرة عاوتاني مهمه، واعرة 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 هادي، ما عرفتش واش وصلوا ليها الناس هاد الحلقة هادي ولا ما وصلوش لها. دابا مول الدار باش كيبغي يتقدى السلعة كيتشاور مع الحريفي. مول الدار كيكون ما مساليش، باش كيتعلق الامر كيقول لي الله يرضي عليك شوف لي ديك السلعه. كيمشي الحريفي اش كيدير؟ كيركب على موطور ولا على طيارته ولا كيمشي في الطوبيس وكيطلع كيجري حتى ديك البلاصة ويصور لي موديلات ويصور لي الثمنات ويصيفطهم ليه ويدير داك الصلة توصل بين هذا وهذا وي transférer les prix وهادي ودا من هنا. باش كيقول ليه جيب لي السلعه، باش كيقول ليه شريف انا راه هرس دك دك خصني نجيب السلعه، كيقول ليه واتا نهار الحد نكون مسالي نمشي نجيبها. مول الدار كيقول لي ارا لي انا نمشي نجيبها، كيقول لي لا سيدي ما عطاكش تمشي تجيبها. علاش؟ خايف منه لا يشفرو. مادام هو شفار علاش كتخدم معاه اصلا؟ جيب لي سلعتو، علاش كتخدمو؟ علاش كتستغل الطيبوبه ديال المعلمين؟ الطيبوبه كتخلي اش كيقولوا ليه، كتخلي الحريفي يمشي حتى للبلاصه ويكويتي نهار ديالو، كيخصص نهار ويمشي حتى للبلاصه فلوسو بمازوطو في الشمس في التليفون وبالواتساب ويصور ويصيفط لك ويصور ويصيفط لك ويصور. بعض المرات كيقول لي نقص هذا راه ديالنا، وكيبقى يتفاهم مع مول السلعة، وفي نهاية المطاف باش يشد الفلوس يعطيها لمول السلعة ويجيب ديك السلعة ويقضي غراضو، كيولي هو في خيبه الامل وكيولي هو شفار. غريب في الامر هما هادي واعرة هادي. غريب في الامر هو ان الحريفيه او المعلمين ولا المقاولين اكثر ناس كيشدوا الفلوس في يديهم. كتلقاه جايب 300 مليون ديال الرخام meuble في en face مع الولاده. انا دوزتو السيد اللي حط لي الرخام 300 مليون. يعني اكبر ناس ملايريه في العالم كله، 70% ديال المليارديرات وديال les archi-milliardaires بناية. باش كتجي عنده نتايا السيد engagé مع بزاف ديال الخدمات فيهم 5 مليون 6 مليون، باش كيقول لك ارى ليا 2 مليون كدير لي 1000 حساب وحساب الشيك وكذا وباري ودفعوا حسابك. عرفتي كيدير؟ كيدير لك داك l'obstacle ديال انك دوك الخدامة يبقاو واقفين 4 ايام و5 ايام. مادام هو ماشي اهل الثقة. ما تصيفطوش يبدا يسول ليك ويصيفط لك موديلات وداك الشيء ويخدم صحابو معارفو روينه كحله، وفي الاخر en fin de compte شنو كيوقع؟ كيشد داك ال client داك المعلومات كاملين، داك الثمن كامل، وكيمشي لواحد البلاصة وكيتقدى منها، كيخليك في حشومه حتى مع صحابك. جاو صوروك موديل والثمن وال référence و le stock وعطاوك ال témoin والروينه، في الاخر ال client كيمشي لواحد القنت ليه حيت عرف كاع المعلومات كيجيب، حيت فابور، حيت فابور، حيت الفابور هو حيت الفابور، لا علاقة، لا علاقه، حيت الفابور، حيت فابور. السلام عليكم، كتعرف زليج سيدي؟ واش انا داير معاك بزليج؟ لا، هو سير جيب لي الزليج اللي بغيتي. السلام عليكم. ما ندخلش نبقى نقلب انا في كالوري، عندي 9000 تصويره، نبدا نقلب ليه على وحده اللي هي disponible في stock وموجودة في الثمن اللي بغا والزواق اللي بغا، ما نقلبش ليه كاع. شريف نعم، باش بغيتي نخدم ليك؟ نخدم ليك بالسلعه، الخدمة هذه؟ لا، السلعة لا، انا نجيبها راسي. شريف هي الله يسخر الامور، باش شحال السلعة يطيب التليفون. ولكن قول لي هذيك الزليجه. شريف نعم، دير معايا السلعة؟ لا. واش نتقدى لك السلعة؟ اغلي فلوسها صافي. السلام عليكم. معكم السلام. علاش غتخدم مع client 2 سيمانات؟ بركة علينا من نبداو نعايرو اكس الاشباح، نعايرو حنا كنوسخو في الصوره. لا، الحريفيه شفاره، فيما مشيتي عندك السباغ كيقول على ال plombier شفار، الاخر كيقول لي شفار، الاخر كيقول لي زليجيه، السباك كذا. بركة علينا من هاد الهضرة الخاويه. راه الا هبطات غتهبط بينا كاملين، نتوما ما كتعرفونيش، انا ما كنعرفكمش، وإلا طلعات غنطلعوا بها كاملين. انت سباغ engagé في ال métier ديالك، كتخدم بيديك، ماشي travaux divers داكشي، وخشي راسك في سطال الصباغه واسكت وضرب الصرف واسكت. راه الصرف ما كتضربوش فابور، راه كتخدم عليه وكتعرق، ومن دابا 10 سنين غتكون عواجيتي، شرفتي وعواجيتي. اذا الاخوان، حاولوا تخليو لينا شنو كتعيشوا نتوما تنتوما مع les clients ديالكم باش نستافدوا منكم وكلشي يستافد. اذا تحياتي للجميع، لنرتقي بالاخوة الحرفيين في عالم البناء، حيث اكبر طبقه مهمشه في البلاد هما حرفي البناء. ولكم ان تتخيلوا واحد المجموعة ديال الحوادث، واحد المجموعة ديال المشاكل اللي كيعيشهم كل حرفي في صمت. كان معكم اخوكم، اعانكم الله.